السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورۃ الکہف۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون ثلاثة رابعهم ترانی ہے ترا، پھر سے سيقولون ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل پھر سے پڑھیں قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا پھر سے پڑھیں